هاي يا جماعه، معاكم هاله بركات، مصممه ديكور فنادق وحفلات واعياد ميلاد. اتمنى كل الافكار اللي بعملها تعجبكم. كل الحيوانات بالون بنعملها. النهارده السلحفاه، عملنا كمان العاب بالون، وعملنا كل الحيوانات بالون. ببالونه واحده بس بنعمل للاطفال الشكل اللي هم بيحبوه. هم كمان ممكن يتفرجوا على الفيديو ويعملوه بنفسهم. سهله وبسيطه وهتتعلميها بسرعه وهتعجبهم جدا. وما تنسيش ان انا كمان بعمل ديكور رومانسي وديكور خطوبه وبيبي شاور وكل ديكورات اعياد الميلاد والديكور الفنادق. تابعي قناتي واعملي اشتراك للقناه ولايك للفيديو. يلا نبتدي مع بعض ونشوف هنعملها ازاي.